Bonjour, nous allons commencer à traiter les stratégies d'impartition. À titre de rappel, il s'agit de la troisième stratégie dans les options stratégiques qu'on avait déjà traitées, à savoir la stratégie de spécialisation, la stratégie de diversification et puis la stratégie d'impartition. En ce qui concerne les stratégies d'impartition, ce sont des stratégies d'alliance, de coopération, de partenariat. C'est-à-dire, deux ou plusieurs entreprises s'associent. يعني جوج ولا أكثر ديال الشركات اللي كيديروا بيناتهم واحد الشراكة. هادو استراتيجيات ديال الشراكة، بمعنى أن هاد الشركات كيكونوا مستقلين، كل شركة بوحدها وكيديروا بيناتهم شراكة. Nous allons traiter les voies d'impartition. Ils sont en nombre de 6. La sous-traitance ou externalisation, la cession de licence, la concession, la franchise, le groupement d'intérêt économique et enfin la filiale commune. Les voies d'impartition الأنواع ديال الامبارتيسيون. يعني حنا في الدرس ديالنا بالنسبة لهاد العام البكالوريا عندنا 6 الأنواع. Première forme d'impartition, de stratégie d'impartition, la sous-traitance ou l'externalisation. Une entreprise donneur d'ordre fait exécuter par une autre, le sous-traitant, une partie de sa production. Vous avez l'exemple du groupe espagnol Inditex qu'on connaît à travers sa marque Zara, qui fait fabriquer certains de ses modèles au Maroc par exemple, en Chine. نتوما عارفين باللي des modèles Zara كيتصنعوا في des usines à Tanger par exemple. D'accord? Donc la sous-traitance consiste أن واحد الشركة كتخرج واحد البارتية من الإنتاج ديالها لشركات وحداخرين اللي كيكونوا متخصصين في داك الإنتاج. يعني مثلا زاغا غتعطي الخياطة لوزين مختص في الخياطة، كطيح عليها أقل في التكلفة. دونك بزاف د الشركات كيقدروا يديروا هاد القضية هادي، كتقدر تكون في الإنتاج، كتقدر تكون في لي سيرفيس. باغ اكزومبل يقدروا يعملوا الكارديناج، جارديناج، نيتواياج، كيقدر يكون اكسترناليزي، يعني كتجي واحد الشركة من الاكستيريور هي اللي كتكلف بهاد المهام هادي en ce qui concerne la sous-traitance. دابا غندوز لا سيسيون دو ليسانس. لا سيسيون دو ليسانس كيف اسمها كيقول، نتوما عارفين السيسيون هي البيع. يعني شنو كنبيع؟ كنبيع ان بروفي دانفونسيون كيف كتشوفوا هنايا، سيتادير واحد براءة الاختراع. واحد الشركة دارت البحث على واحد المنتج وكيمكن لها تأوتوريزي شركات وحداخرين انهم ينتجوه ولا يستعملوه، ولكن هذا الشيء طبعا في المقابل ديال واحد الفلوس اللي هما غادي يكونوا ضروري يدفعوهم لها. داكوغ؟ هذه هي لا سيسيون دو ليسانس. وانا عطيتكم اكزامبل لي ميديكامون. La concession, c'est un contrat par lequel un commerçant appelé concessionnaire distribue exclusivement sur un territoire donné pour un commerçant ou industriel appelé concédant. Donc, je vous ai donné un exemple, les concessionnaires de voitures. C'est-à-dire, par exemple, الدار ديال فورد اللي كتشوفوا مثلا هنايا في تطوان كتكون هي اللي كنسميوها الكونسيسيونير اللي كيوزع لي فواتور فورد بالنسبة للشركة ديال فورد. داكوغ؟ دونك الأهمية في لا كونسيسيون كتكون عندها توزيع الحصري، يعني أن كيتفق معها لو كونسيدون باش كتعملو التوزيع الحصري فواحد الرقعة جغرافية معينة. دابا غندوز لا فرانشيز. لا فرانشيز إلا رجعتيو للصورة الأولية اللي حنا عاملين في لي فورم دامبارتيسيون ولا في لي فوا دامبارتيسيون باردون، غادي تلقاو واحد المجموعة ديال لي فوتو. هادوك لي فوتو فيهم لاكوست، فيهم الماكدونالد، فيهم بزاف. دونك c'est un contrat
par lequel une entreprise qui est franchiseur met à la disposition d'une autre, le franchisé, son savoir-faire, sa marque, son assistance en contrepartie de redevances. C'est-à-dire, واحد الشركات كيديروا بيناتهم l'association ولا البارتناريا ولا واحد الشراكة اللي بالموجب ديالها أن هذيك الشركة كتعطي السافوار فير ديالها الماركة الاسم والتتبع ديالها لواحد الشركة اللي كتكون كدير نفس لاكتيفيتي ديالها. يعني مثلا ماكدونالدز اللي عندنا هنايا في تطوان، فهو واحد السيد مغربي قرر انه يدير الاستثمار، كيتجه لشركة ماكدونالدز الام اللي كاينه في لي زيتازوني وكيطلب منهم الرخصه، وهما كيوافقوا طبعا بناء على واحد المجموعه الشروط وواحد الكونطرا اللي كيكون بيناتهم، وكيصاحبوه بالنسبه للانجاز ديال هذا المشروع ديالو، باش كيكون في نفس المواصفات ديال ماكدونالدز اللي كاينين في العالم كامل. Les autres formes d'impartition كيف شفنا هما التوتال 6. 4 شفناهم في لي بارتناريا انتر انتربريز، كيبقاو لنا 2 اللي هما كنسميوهم لي زوتر فورم دامبارتيسيون. بالنسبه لي زوتر فورم دامبارتيسيون هما الجروبمون دانتيري ايكونوميك والفيليال كومون. بالنسبه للجروبمون دانتيري ايكونوميك، 2 ou plusieurs entreprises peuvent constituer entre elles un groupement d'intérêt économique pour une durée déterminée. C'est-à-dire واحد 2 ولا أكثر ديال الشركات كيمكن لهم يتجمعوا لواحد الفترة معينة باش الغرض اقتصادي. داكوغ، دونك باغ اكزومبل عندكم تما étude et recherche، يمكن يتجمعوا واحد العدد الشركات يقلبوا على الدواء. مثلا دابا حنايا كنشوفوا الحالة ديال كورونا، دونك يمكن يتجمعوا دي لابوغاتوار اللي بيناتهم هما منافسين، كيتجمعوا باش كيديروا ابحاث على واحد الدواء معين. سونطرال داشا يعني وحده ديال الشراء، ولا الكونترول دو فونت à l'étranger، لو كونطوار باردون دو فونت à l'étranger، لي سيرفيس لوجيستيك ايتترا. دونك يمكن يكونوا عندنا دي كاميون مشتركين فين يوزدوا السلعه برا، يمكن يكونوا عندنا نقط بيع موحده فين يمكننا نبيعوا لي برودوي ديالنا à l'extérieur du المغرب. دونك هادو كيتسموا دي groupements d'intérêt économique. اخر حاجه في لي فوا دامبارتيسيون اللي هي لا فيليال كومون. فيليال هي فرع، ولا كنسميوها ايغالمون جوانت فونتور. هاد الفرع شنو الخاصيه ديالو؟ هو انه كيكون من طرف 2 شركات اللي كتكون كل وحده فيهم عندها 50% من رأس المال. كتسمى co-entreprise ou groupement élaboré dans le but de réaliser un projet particulier. يعني كيتجمعوا واحد الشركات كيديروا واحد الفرع مشترك لغرض اقتصادي. باغ اكزومبل كيكونوا شركات غادي تانستالو في افريقيا، دونك اوليو باش تمشي الشركه وتفتح بوحدها مقر تما، كيمكن لجوج الشركات يفتحوا واحد المقر ويخدموا بجوج. On arrive enfin aux avantages et inconvénients. En ce qui concerne les avantages, comme on a déjà cité, l'impartition, c'est un partenariat entre les entreprises. Donc, ملي كنقولوا partenariat ولا شراكة، هذا كيعني بلي هاد les entreprises كيستافدوا من بعضياتهم. C'est ce qui permet de créer des synergies économiques, techniques, commerciales, financières. يعني إلا كانت شركات مثلا كيوزعوا بنفس لي كاميون فهي c'est une synergie. إلا كانوا كيستخدموا نفس المقر pour la production فهي c'est une synergie. وإلا كانوا كيخدموا نفس الماتيريال de production فهي c'est une synergie. Ensuite vous avez la flexibilité، لأن كاين شي حوايج اللي مكتقدرش ديرهم الشركة بوحدها، ولكن إلا كانوا شركات واحدة أخرين اللي كيعاونوها ولا شركة واحدة أخرى اللي كتعاونها، فهي كتقدر أنها تواجه مجموعة من المصاعب اللي كيكونوا في السوق. Enfin, vous avez la réduction des coûts. Donc,
lorsqu'on parle d'impartition فاحنا كنستافدو من لي سينرجي اللي حنا سبقنا وهضرنا عليها. هاد لي سينرجي هادو كيمكنوا ان الشركه تستافد من لي كو ديالها كينقص، لان كتنقص مجموعه ديال لي شارج، وبالتالي كتطلع التنافسيه ديالها ولا سو كون ابلي لو renforcement de la compétitivité. ولكن malheureusement كاينين دي انكونفينيون. لي انكونفينيون هما اول حاجه لا ديبوندونس ايكونوميك، يعني ما كنبقاش بوحدي، كنولي انا تابعه لشركه واحده اخرى. هادشي اللي كيخلي بان كيقدر يكون واحد السرقه د المعلومات فول دانفورماسيون، ولا شي حاجه اللي اخطر من ذلك هو ان ملي ديك الشركه اللي انا كنكون عامله معاها واحد الشراكه كيوقعوا لها دي بروبليم ايكونوميك كيقدروا ياثروا عليا ونمشي حتى انا معها لا فايت.